الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. هنيئا لكم أيها الصائمون القائمون، هنيئا والله لكم هذا الشهر، هنيئا هذه الدموع وهذه الدعوات وهذه العبادات. أقول يا إخوة، النفوس في رمضان خاشعة والعيون دامعة والدعوات مرتفعة، فاحذر، احذر أخي الصائم، احذر أخي الحبيب أن يكون هناك من يدعو عليك، احذر أن يكون هناك أكف ترفع عليك بالدعوات، احذر أن يكون هناك دمعات لأناس مظلومين مقهورين فيرفعون الدعوات إلى القريب المجيب سبحانه وتعالى، ودعوة المظلوم مستجابة. والله سبحانه وتعالى أقسم قال: وعزتي وجلالي لأنصرنك ولو بعد حين. احذر أن يكون هناك عبدا من عباد الله ظلمته أو امرأة أخذت حقها، احذر من دعوة العامل الذي لا يجد له ناصرا إلا الله، احذر من دعوة الأخوات بالظلم والمنع من الميراث، احذر من دعوة الزوجات، احذر من دعوة البنات بالمنع من الزواج، احذر من دعوات ترسل عليك. لا تجعل الألسن تدعو عليك في رمضان، لا تجعل الأكف ترتفع بالدعوات بقول حسبي الله ونعم الوكيل، أو بيني وبينك الله، أو من يرفع ملف القضية إلى الله في رمضان فأرجع الحقوق إلى أهلها. أسأل الله أن يجيرنا وإياكم من الظلم وأن يتقبل منا ومنكم الصيام والقيام. الله أعلم. صلى الله عليه وسلم.